सही बुखारी हदीस नंबर 22। حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن عمرو بن يحيى المازني عن أبيه عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يدخل أهل الجنة الجنة النار النار ثم يقول الله تعالى أخرجوا من كان في قلبه مثقال حبة من خردل من الإيمان فيخرجون منها قد اسودوا في نهر الحياة أو الحياة شق مالك كما تنبت الحبة في جانب السيل ألم تر أنها تخرج صفراء ملتوية قال وحيد حدثنا عمرو الحياة وقال خردل من خير